ممثل باكستان في الشرق الأوسط. أهلا بك أيضا شيخ طاهر، ودعني أبدأ معك. هل من معلومات لديكم حول هكذا زيارة؟ وأيضا ما هو موقف باكستان من إسرائيل ومن التطبيع مع إسرائيل؟ شكرا أخي العزيز. أولا أنا أقول ليس أي واحد من باكستان أو من حكومة باكستانية أو من رجال السياسة أو من رجال الدين أو من رجال التجارة الذي راح إسرائيل في هذه الأيام. هذا كله كلام كذب وخدع مع الأمة المسلمة. باكستان لنا موقف واضح، وحكومة الباكستان وشعب الباكستان وجيش الباكستان موقفنا واضح. نحن لا نقبل إسرائيل ولا نعمل علاقات مع إسرائيل إلا أول إخواننا الفلسطينيين هم ينجحون، ولما هم ينجحون ودولة فلسطينية هو حر والأقصى هو الحر، لما إن شاء الله يأتي هذا اليوم فنحن نفكر بالنسبة كيف نحن نعمل علاقات أو ما نعمل علاقات مع إسرائيل. هذه كل الكلام الذي جاء في جريدة الإسرائيلية ما فيه شيء إلا كذب والخدع، وهم يخدعون الأمة المسلمة. قبل أسبوعين هم كلم على زيارة نتنياهو على مملكة العربية السعودية، والآن هم يكلمون أخونا زلفي بخاري، هو سافر من لندن إلى تل أبيب ولقيت. هذا كله كذب وما فيه حقيقة. الحقيقة موقفة المملكة العربية السعودية وموقفة الباكستان. نعم. واحد، نحن لا نقبل ولا نعمل علاقات مع إسرائيل إلا لما يأتي يوم والحكومة فلسطينية ودولة فلسطينية يعني قائم ووجوده ظاهر، والأقصى والقدس هو الحر، فإن شاء الله يعني بعده نحن نفكر على هذا. أولا الذي قال أخونا عندي فكرة عنده معلومات غلط. باكستان وبالنسبة استخبارات الباكستانية وحكومة باكستانية وشعب باكستان ما لنا أي علاقة مع إسرائيل، ما لنا أي علاقة مع إسرائيل. وهذه الأشياء الذي يأتي في الإعلام أو في الجرائد أو في كذا، هذا فقط للخدع بين لأنهم يريدون التخريب بين بلاد الإسلامية وبين في قلوب المسلمين. مثل الذي قال قبل أسبوعين نتنياهو وزار مملكة العربية السعودية. ما ممكن نتنياهو يذهب إلى المملكة، ما ممكن. ملك سلمان الله يجزيه الخير حفظه الله تعالى، سيدي خادم الحرمين الشريفين، هو قائد الأمة، ومن لسانه نحن سمعنا وسمعت أول شيء هو قضية الفلسطين. وهكذا هم يريدون أن يلعب مع بلاد العرب وبلاد الإسلامية. فباكستان من الشوارع إلى الحكومة، رئيس الوزراء باكستان عمران خان في الاجتماعات الذي يعني شخصي والذي اجتماعات مع الوزراء، وقال كيف نحن نذهب أمام الله إن نحن نقبل هذه المجرم الكبير والقاتل لمظلومين إسرائيل. رأينا واضح يا أخي. باكستان الحمد لله نحن قوة نووية وعندنا جيش قوي، ونحن بلد من البلاد الإسلامية قوية، ليس علينا خوف من الإسرائيل شيء، وليس نحن حاجة من الإسرائيل شيء. دماؤنا أموالنا أرواحنا مع أهل فلسطين الذي قدر استطاعتنا. وهكذا أنا أقول لكم وعارض في خدمتكم ما ممكن وما نحن ننصر الذي نحن ننصر منذ هذه السنتين باسم مملكة العربية السعودية وباسم أمير محمد بن سلمان حفظه الله تعالى، علاقات السعودية وإسرائيل، علاقات الباكستان وإسرائيل. هذا كله خداع وكله كذب الذي يعملون إعلام اليهود وإعلام الإسرائيلية وإعلام أعداء الإسلام ضد بلاد العرب وضد البلاد الإسلامية لكي
يعني يأتي خلاف بين البلاد الإسلامية. فالحمد لله نعم. مواقف واضح من باكستان كما أنا قلت، وهذا ليس فقط موقف لواحد مجلس أو لواحد حزب السياسي أو لواحد حزب الديني، لا، هذا موقف شعبي. هو في الحكومة، أي حزب في الحكومة أو أي حزب في حزب المعارض، نحن كلنا واحد. نعم. على قضية فلسطين وعلى قضية الكشمير. نعم. وهذه قضايا، قضية الكشمير وقضية فلسطين، قضايا الأمة. ولما ممكن أي واحد يقول باسم الباكستان. أنا أسأل من فين زلفي بخاري بهذه الطريقة؟ أنا أسأل من إعلام الإسرائيلية بزلفي بخاري فين؟ اليوم قال أنا زارت تل أبيب. اليوم في بعض الإعلام قال طاهر أشرفي زار تل أبيب. لعنة الله على الكاذبين يا إخوان. نعم. موقفنا واضح. نحن ما ممكن نقبل ولا نعمل علاقات مع هذا المجرم. عندنا أو دولة إرهابية هو إسرائيل. نعم. شيخ طاهر، شيخ طاهر ابقى معنا. شيخ طاهر، نعم. أنا أعرف السنة الماضية في فبراير إسرائيل والهند يريدون أن يهاجم على باكستان. نعم، لو سمحت ابقى معنا، سنعود إليك. الطائرات الباكستانية هجم على الطائرات الهندية، ونحن نواجه في هذا كله أمور واضح. فعندي فكرة التاريخ واضح منذ تأسيس الباكستان إلى هذا اليوم. نعم. وهو الواضح ما لنا أي علاقة مع إسرائيل، ليس اليوم وليس أمس وليس إن شاء الله غدا. لما إن شاء الله إخواننا الفلسطينيين ناجح فإن شاء الله وصلت الفكرة. أخي العزيز، هذه اللقاءات التي أنت قلتها أنا في أحد مشرف، أنا مستشار معهم. هذا اللقاءات شخصية يعني في الطريق الفندق أو كذا، هذا ليس اللقاءات الحكومية أو شعبية أو رسمية.